مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا نوال. فيديو تاع اليوم كما تشوفوا جولة في شوارع بجاية في رمضان في الليل. كما تشوفوا ان شاء الله يعجبكم le vlog، ولا عجبكم ما تنسونيش بال like واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وبارطاجوا الفيديو هذا مع اصحابكم احبابكم، l'essentiel pour que تشجعوني ندير لكم فيديوهات اكثر واكثر واكثر. Let's go. التوانسة صح فطوركم. ان شاء الله بعد رمضان هذا رايحة نولي ندير لكم les vlogs اللي تعودتوا عليها في القناة نتاعي، واللي هي راني رايحة نكتشف معاكم ان شاء الله بلايص جداد، سواء في بجاية ولا في ولايات واحد اخرين ان شاء الله. donc ما تنسونيش ديروا like واشتركوا في القناة وتفعيل الجرس يوصلكم كل الفيديوهات اللي نديرهم وننشرهم في القناة نتاعي ان شاء الله. ان شاء الله العشية هذه رايحة نحط لكم تانيك la suite تاع الفيديو هذا. à la prochaine ان شاء الله، bye bye.